أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. सुबह शाम की दुआएं आयतुल कुर्सी अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल कय्यूम ला ताखुज़ुहु सिनतुन व ला नौम लहु मा फ़िस समावाति व मा फ़िल अर्ज़ मन ज़ल्लज़ी यशफ़अु इंदहु बिइज़्निहि यअलमु मा बैन अयदीहिम व मा ख़ल्फ़हुम व ला युहीतूना बिशैइन मिन इल्मिहि इल्ला बिमा शाअ वसिअ कुर्सियुहु السماوات وما في الأرض ولا يحوطه حفظهما وهو العلي العظيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل أعوذ بالفلق من شر ما خلق من شر النفاثات في العقد من شر حاسد إذا حسد قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير بسم الله الذي لا يجهد مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو سميع عليم بسم الله الذي لا يجهد مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو سميع عليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو سميع عليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو سميع عليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو سميع عليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو سميع عليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو سميع عليم اللهم عافني في بدني اللهم عافني في سمعي اللهم عافني في بصري لا إله إلا أنت اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر لا إله إلا أنت يا حي يا قيوم بمنتك أستغيث أصلي شأني كله لا تكلني إلى نفسي طرفة عيني أصبحنا على فطرة الإسلام ولا كلمة إخلاص ولا دين نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة لا إله إلا أنت ربي كل شيء وملائكته وأعوذ بك من شر نفسي ومن شر الشيطان وشركه والأقدار على نفسه فسوء أو أجراه إلا مسلم اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ما استطعت أعوذ بك من الشر وما صنعت أبوء لك بنعمتك أنا علي وأبوء بذنبي فاغفر لي إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم إني أسألك عافية في الدنيا والآخرة اللهم إني أسألك عفو وعافية في ديني ودنياي وعلي وما علي اللهم أستودعتك من روعاتي اللهم احفظني من بين يدي من الخلف واليمين والشمال ومن فوقي وأعوذ بإسمتك أن أغتال من تحتي